الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أشهد أن عليا ولي الله صلوات الله وسلامه عليه أشهد أن مولانا عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين حجج الله حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل
الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها